يا ما شاء الله على هالخضرة، شايف؟ تازة وظريفة. قوم قوم، لك قوم انزل ابو وسيم، قوم. والله شي ظريف يا ابو ليلى. شرف. يلا. مدام الله يجزيك الخير، شكرا إلك، اتيسري. وين بدها تتيسر يا ابو ليلى؟ شغلتنا كلها دقيقة ما بنطول. لك هي المخلوقة بدها توصل على شغلها بانتظام، مو مثلنا، هي محترمة، لك مو مثل حكايتنا. الله معك مدام، الله معك. والله يا جماعة معلش ما تأخذوني، بس أنا ما عاد فيني أتأخر أبدا، يعني لازم أمشي وفورا. ألو؟ آسفة كثير على التأخير. يلا يلا فورا فورا جاي، مع السلامة. بالإذن. الله معك. الله معك. الله يحميكي مدام. لك شو بك عم تجذبها انت؟ شو بك؟ مشان ثاني مرة نطلع معها. هي منظمة منظمة. شوي يا ابو ليلى.